حاضر يا مي، حاضر. خمسين سنة بنشتغل عشانك في صمت. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله العظيم بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. فين أمل محمود؟ حبيبة قلبي، حبيبة قلبي من دون حبيبة قلبي. لا إله إلا الله نفسي أحطها لك يا بنت، نفسي أحكي لك يا بنت يا أمل على جوايا. له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد حبيبتي يا أمل، حبيبتي، حبيبتي حبيبتي يا أمل، وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. مش هطول والله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله. غصب عني يعني، غصب عني، غصب عني. تعبانة يا ولاد أوي، تعبانة. يعني يا رب يا رب، طلع عليم يا رب، طلع عليم يا رب. معاك يا بنت. السلام عليكم. معاك يا حبايبي. سامعني يا شهيرة؟ سامعني؟ سامعينك يا حبيبتي، سامعينك. حبايبي كل سنة وانتم طيبين يا حبايبي، النهارده أول يوم في الصيام، كل سنة وانتم طيبين يا حبايبي. طيب. كل سنة المحترمين متابعين زاهية المحترمين ومتابعين شوشو شهيرة المحترمة بنت الأصول صاحبة صاحبتها. الله يسلمك. بتعيطي ليه؟ أنت بتعيطي ليه؟ محدش يستاهل دمعة من عينيكي. انت ما حدش يستاهل دمعه من عينيكي، انا عارفه ان انت مظلومه وانت عندك كتير، بس انت مش راضيه تقولوا ديك لولا كان لها في خير زي انا ما قلت لك كده، كان يبقى لها خير في اختها بنت امها وابوها اللي هي فتحت لك قناه وعرفتها الداعمين والفلوس واليوتيوب دلوقتي اللي كان بتركب جحش. سامعيني يا جماعه؟ كنت بتركب عربيه كارو، دلوقتي بقت بتركب عربيه وتتقطع فيها. ما هي لو لها خير كان يبقى لها خير في اختها. يا بنت انت بتعيطي ليه؟ انت بتعيط ليه؟ بناتك دول احسن منهم، والناس كلها عارفه ان بناتك محترمين وزوجك محترم وابنك.
وانت كله ده عشان انت واقفه ويا زايه، كله ده عشان بتقولي كلمه حق. امال هم ليه ما ردوش على البني ادم اللي بتشتمهم وبتسبهم وبيرحبوا فيه بيها هناك؟ ما ردوش ليه على البني ادم اللي كان حاطط صوره لاخوها وداخله تعتذر له؟ الفيلسوفه اللي بيقولوا عليها بقى حد يحط صوره زي دي لاخويا واسكت له؟ الله وكيل لو هيجي لي مليون جنيه. لكن ده كله مطبلاتيه وبتاع فلوس، اهم حاجه عندهم الدعم. امه مش شتمت في تربتها ما ردوش. انت بتعيط ليه؟ انت بتعيط ليه؟ صلي على النبي واسكتي. الناس عارفاكي وعارفاهم. الناس عارفاكي وعارفاهم. وانت عندك كتير، لو قلتي على اللي عندك اقسم بالله ما هتوري وش على حد. بس الواحد بيقول ان الله حليم الستار. هم اللي فضحوا بنتها، هم اللي اتكلموا على بنتها وبترحب بيهم وبترحب بيهم في قناتها. انت عملت لهم قال ده كله، الله حصل لده كله. والناس عارفاكي وعارفاهم. كل اللي يطلع ويقول لك يا اللي فيكي، انت مش فيكي، لان انت غيظاهم. انت جايه على انفهم، انت جايه على انفهم، هم عارفين كده. طب ما حنان جنبيكي اختها وعارفاكي وانت قاعده بقالك سنين جنبيها. سامعيني يا جماعه؟ شهيره ايوه تاني. سامعيني؟ ايوه سامعينك والله. طب انت بتعيطي ليه؟ بتعيطي ليه؟ انا عايز اعرف انت بتعيطي ليه؟ مش والله يا اختي مش حاجه. ما تعيطيش. قام طلع العاد من اهل العاد ما يبقاش عيط. دي بعت اهله وناسها وبعتت صله الرحم عشان الفلوس والدعم. شويه شحاتين ومتسولين بأمارة ما قاعده تقول لك هاتوا عمره، حطوا الرقم ما بيتكسفوش. ده لو كانوا بيتكسفوا ما كانش تبيع اختها وتبيع اخواتها. لما البني ادم ده حط صوره اخوها اول امبارح انا كنت بتقطع من قلبي. لما طلع محمد مصطفى زعلان على ابوه، ده شاب وزعلان على ابوه، وطلعت الثانيه تعتذر له. بتعتذر له ليه؟ عشان خاطر الدعم والفلوس. انتوا شو الشحاتين ومتسولين كلكم، وما فيش الا شرهان الغلبانه وزايه المحترمه اللي على انفكم وابو محمد مصطفى ما سلموش من لسانهم. فانت يا حبيبتي ما تزعليش. لو لها خير كان يبقى لها خير في اختها يا قلبي. كان يبقى لها خير في اختها اللي هي علمتها وهي اللي عملت لها باب رزق وهي اللي فتحت له بقت في الخير ده كله. طب يخش عند الناس اللي بيشتموا في اخواتهم، ده بيتاسفوا لهم. يا دي الخايبه. انا عمري شفت كده. انا عمري الافعى ديك لما شتمت امه وهي بتربطها ما ردتش عليها. لك الرد الثاني ما هو اللسان اتقطع بقى ساعات دي. اخوهم ده اللي صورته اتحطت اول امبارح انا كنت قلبي بيتقطع من ناحيته. الراجل ده عمل ايه؟ عمل الراجل ده عشان يتهانل انا دي. ولما ابنه